المتصفح السريع راح نكتشفه، فنحن قد نكون علماء. انسوا متصفحاتكم وتعالوا معي. ما تنسوا تدعمونا وتوصلوا الفيديو ل50 like او اكثر وتوصلوني ل1000، راح افرح كتير والله، والله راح يفرج عليك خبر مفرح. okay، التطبيق لما يكون هيك جديد ما راح يعمل، راح تعمل هيك، تخرجوا من التطبيق بعدين فيروس كورونا.